السلام عليكم البنات، تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في القناه تاعي. اليوم جيتكم بحكايه جديده ماشي في اللايف باسكو ما حش نكون العشيه في الدار. وثاني وين راح نروح راح نكون مشغوله، دونك امبوسيبل ندير لكم لايف. دونك قلت نونجستريها فيديو ونحطها لكم. القصه تاع اليوم تاع واحد الطبيب صيني معروف عالميا. كان عنده واحد المؤتمر هكايا، سافر بالطياره وراح لواحد البلاد. مي كون كان الجو مغيم، هذاك البيلوت تاع الطياره اللي تاو اوبليجي باش يحبط في في ايروبور واحد اخرى، يعني في لا ميم مدي يعني البلد نفسه، مي مطار واحد اخر. من بعد داك الطبيب الصيني قعد يستنى في الطياره وكتاش قالوا له توجد الطياره 16 ساعه. قال لهم كيفاش 16 ساعه وانا عندي قجا مؤتمر وانا نداوي المرضى والدنيا وعندي دي زوبيراسيون. قالوا له وينك رايح؟ قال لهم انا رايح البلاصه فلانيه. قالوا له ماهيش بعيده 20 ساعه وانت لحقت، بلوتو زوج سوايع وانت لحقت الطوموبيل. مالك؟ راح مش عارفه على زوج سوايع ما شفتش مليح. المهم راح استاجر سياره وراح. مي من بعد كان الجو كان ممطر بزاف، الشتا تصب غزيره او بوين وين ما كانش يشوف مليح في الباربريس تاعو. من بعد شغل تبحر في الطريق، صاب روحو داخل واحد الغابه كبيره ويمشي يمشي يمشي يمشي. التريسيتي ما كاش، الضو ما كاش. ومن بعد شغل شاف من بعيد هكا واحد الضو تاع دار هكا بعيده. انا شغل انا في المكيات مي هكا الحكايه. من بعد راح لهذيك الدار، قال موا نبات لهنايا وغدوه نكمل طريقي ولا باسكو كان بحر. ومن بعد طبطب هكايا، سمع صوت عجوزه لداخل، قالت له ادخل ادخل يا وليدي. بعد دخل صاب في الدار عجوزه وطفل صغير في الشوكه راقد. من بعد هذيك العجوزه حكى لها حكايته هكا، قالها يا ودي تبحرت وكلش. قالت له ماشي مشكل، قالت له بات هنايا الليله وغدوه تكمل طريقك كي تصحى ان شاء الله. من بعد جابت حطت له الماكله، زاد حطت له لاتاي سخون، ومن بعد فرشت له غطاته بيان. بعد شغل هو يرمارك بداك الطفل اللي راقد في الشوكه ما ما بوجاش من بلاصتو، قعد ساكت. بعد شاف هذيك العجوزه تدعي وتصلي تدعي وتصلي. هذاك الطبيب ماشي مسلم، الطبيب هذاك يعني ملاشين مجوسي. بعد قالها واش راكي ديري زعما الحاجه بهضرتنا؟ قالت له راني ندعي في ربي. قالها ان شاء الله ربي هكا، قالها ان شاء الله ربي يستجيب لك كامل دعاويك. بعدك قالت له ايه يا وليدي، قالت له انا ربي استجاب لي كامل دعاويه، قعدت دعوه وحده برك راني حيره كيفاش ما استجابها ليش باسكو هي امراه صالحه. قالها وشنو هذا الدعوه؟ قالت له انا وليدي هذا حفيدي. قالت له مريض. قالت له يسحق اوبيراسيون اورجون والدراهم كبار بزاف، وقالوا لي كاين طبيب واحد في العالم مختص بهذا الشيء، وباش تلحقي له يا حسره شحال لازم لك دراهم. وكم هي فقيره وتسكن في الغابه لوغ ما قدرت ما دارت والو. قالت له راني نستنى ربي يستجيب لي هذا الدعاء، واعطت له الاسم تاع الطبيب. هذاك الطبيب قعد مشوكي مخلوع، قالها على بالك بلي هذاك الطبيب انا هو، والدعوه تاعك حبست لنا الطياره في السماء وحبطتها للارض في جهه واحده اخرى باش يجيبني لعندك في طوموبيل ما نعرفهاش في طريق ما نعرفهاش وفي جو ممطر بالعاني باش نبدل طريق ونطيح عندك ونجي حتى الباب دارك عند رجليك. يعني انا هو الطبيب هذاك اللي قالوا لك عليه. من بعد هي ما امنتش، يعني حمدت ربي وقالت له ها سما الحمد لله ربي استجاب لي كامل دعاويه، هو دا هذاك الطفل تكفل به وداواه ويعني باطل كلش من عنده. فوالا كانت هذه حكايه اليوم فريمون مؤثره. يعني الواحد كي يكون تاقي ربي ويخلص في الدعاء، شوفوا الدعاء كيف يبدل القدر. السيمو هذايا كان رايح البلاد واحده اخرى، رايح عند باب العجوزه هذه باش يداوي لها وليدها. شوفوا الاسباب
حنا ما نقولوش حبينا حاجه وخلاص، نقولوا نديروا الاسباب، ندعو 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 الصباح، ندعو عشيه، ندعو في الليل. الدعوه تبدل القدر. واحد مريض يشفى، واحد ما عندوش يولي عنده، واحد ما عندوش ذريه، واحد حب يتزوج. دونك الدعوه هي الصح. ادعو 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 في كل وقت. ديجا الدعوة أصلا هي عبادة، دونك كي راكو تدعو راكو في عبادة. اي بارفوا الإنسان ميم كي يكون تاقي وربي يحب يسمع صوته، يعني لا اون بيريود ما دعاش فيها ربي يحب يسمع صوته، الوغ يدير له يعني يدير له مرض ولا باش هذاك الانسان يرفد يديه ويدعي ربي جوست باش ربي يسمعوا باللي راهو يدعي له ومن بعد يشفيه. شوفوا يعني الدعوه شحال مهمه في حياتنا. دونك ما تنساوش تدعوا ربي دائما، وتكثروا الاستغفار، باسكو هاد الزوج حاجات يبدلوا لنا حياتنا، فريمون يبدلوها. فوالا كان ان شاء الله ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم والهمكم. تهلاو في روحكم، لكم ليله سعيده. نتلاقى غدا ان شاء الله صباح ان شاء الله. سلام.